In the last video, we talk about something called a social media addiction. How about this video? Let's see. في الفيديو تاع المرة الأخيرة حكينا على السوشيال ميديا والتأثير تاعها على حياة الإنسان. حكيت لكم عن تجربتي وحياتي كيفاش ولات أفضل، وليت نحس أكثر مرتاح نهار خطيت السوشيال ميديا. في الفيديو تاع اليوم راح نحكي لكم عن تجربة واحدة أخرى، وهذه المرة تتعلق بالنمط الحياة أو اللايف ستايل. راح نحاول نعيش اللايف ستايل اللي يكون يعتمد على البساطة فقط، ونحاول نعيش بالمينيموم تاع الحوايج اللي نسحقهم فقط، أو كما هو معروف بالمينيماليزم. لكن أولا نسقسي صحابي اللي عايشين في دول أخرى من العالم واش يعرفوا على المينيماليزم، واش رايهم فيه كنمط حياة، اسكو هما يقدروا يعيشوا كمينيماليست. صحيت أخوتي المراريش، معكم مونديرو من شمال اليابان. باختصار المينيماليزم هو هذا الحركة الفنية اللي تسعى أنها تلقى الجمال والحقيقة ومعنى أكبر في عدد أقل من الأشياء، ولكن ما نقوله بالإنجليزية less is more. ولهذا نلقاو أنه نفس الكلمة تستخدم الآن بها تعبر على أسلوب حياة يتبع نفس المبدأ less is more. بالطبع رانا نحكيو على العالم عموما وعلى العالم الغربي خصوصا، لأنه في اليابان 500 سنة من قبل هذاك الوقت كانت مبادئ المينيماليزم قاعدة تطبق في تصميم الحدائق البوذية تاع مذهب الزن. كانت هذه الحدائق مصممة بشكل بسيط، شوية رمل في حجرات وعناصر طبيعية محطوطة بشكل معين بتعاون الناس يمارسوا الطقس الأساسي في مذهب الزن، ألا وهو المديتيشن ولا التأمل. وكما قاعدين نشوفوا باللي حول العالم كاين ناس ياسر قاعدين يتبناو أسلوب الحياة هذا. كذلك في اليابان بدات لامود تاع المينيماليزم جوايه 2010 تحت مسمى دانشاري، ومن بعد مع الوقت ولاو يعيطوا لها مينيماليستو. المهم اكثر يابانيه معروفه في هذا الشيء هي الاخت المينيماليست الكيوت الكواي ماريه كوندو، وتشهرت مؤخرا بسلسله تايدين اب وذ ماريه كوندو على نتفليكس. I'm Maria Kondo. 私のミッションは片付けによって世界をときめかせていくことです。 حاب نجربها، وانا واحد من الناس ديما نجرب نطيش الحوايج اللي ما نحتاجهمش. yeah, I like it. السلام عليكم الخوان، ان شاء الله تكونوا بخير. معكم خبيب من روسيا الشقيقة، يحييكم. نحكيو على المينيماليزم حسب معرفتي ليه. فالمينيماليزم بالنسبة لي هو انك لما تسافر مثلا تدي معك باك حقيبة هذه يكون فيها كل شيء. كي نقول كل شيء واش معناها؟ ماشي كل شيء شغل الحاجات اللي تحتاجها فقط، الحوايج اللي يخليوني لما نسافر يسهلوا عليا، ما نبقاش نفكر هذه الالوان اللي نلبس مع هذه وهذه مع هذه. قبل ما تهز حاجه من الدار قول هذه نحتاجها ولا ما نحتاجهاش. بالك نحتاجها، راسك يبدا يقول لك نحتاجها، انت قول اوكي بالك ما ديتهاش. كيفاش رانا قبل يوم من بعد تفيق بلي تقدر تفوتها، خليها. حاول دائما تنقص، تصرف مثلا ما تشريش حوايج من برا، تجي فايت تقول حانوت قشتي عجبني تروح تشري، غير لكان حاجه لازمه. اشياء زايده نقدروا نتخلاو عليها هذيك لازم نتخلاو عليها. So my name is Mariam, and on Instagram I'm Bohemian Traveler. So what is minimalism? Lifestyle in terms of reducing consumption in general. So for me as a person, I do try to lead a minimalist lifestyle in the sense that I always ask myself, do I need, for example, if it's an object, do I need this object? It's not necessarily from the last century, but it has a depth. It has its depth in the Muslim tradition. In general, if you look at the Prophet's, Muhammad, the Prophet's life, alayhi salatu wassalam, you would see the minimalist in him. And I think we can learn a lot from that, especially in a society where we are sur-consuming. So we should lead minimalist lifestyle in terms of consumption. السلام عليكم، أنا ريش معكم The Desert Traveler من الولايات المتحدة الأمريكية. جيت نحكي لكم على أسلوب المينيماليزم اللي اعتنقته عندي كذا شهر، لأني أنا أصلا طبيعة حياتي فيها كثير سفر من بلاد إلى بلاد بطبيعة الشغل وبطبيعة حياتي الخاصة. كنت لما ننتقل من بلاد لبلاد كنت لازم عليا نخلي أغراض، كنت نضطر أني نتصدق بهذوك الأمور ولا نخليهم ولا whatever. دونك وكنت نحسن كثير لاني كان عندي تعلق بالاشياء، تعلق زايد بالاشياء اللي تاخدي مده وانتي تلمي فيها، خصوصا لو كانت براندز وكذا. حسيت اني لازم نتخلص من هذاك الحزن اللي هو ماشي حزن، هو ادمان اشياء. لكن باتباع اسلوب المينيماليزم، خلينا نقول اسلوب البساطه، تاكدت انه السعاده تاتي بترك الاشياء وعدم تعلق بها.
ماذا تعرف عن المينيماليزم؟ فالمينيماليزم أنا في مفهومي أنه تشري على حسب احتياجاتك. إلا أنه كانت عندي فكرة أنه المينيماليزم هو بخل، يعني تبخل على نفسك. فلا، الحاجة التي تقتصدها وما تشريهاش يعني بالمفهوم يعني تبخل على نفسك، راح تستغلها في حاجة واحدة ليك أنت. يعني فمثلا تبخل على نفسك مثلا باللباس، ما تشريش اللباس، راح تسافر بهم. فكنمط حياة أعتقد أنه نمط حياة ممتاز، نمط حياة يسهل عليك الحياة. والصحابة والرسول صلى الله عليه وسلم في بكري كانوا عايشين بهذه البساطة. فهذا هو رأيي، والسلام عليكم. وممكن أني نجرب المينيماليزم. المينيماليزم انتشر بزاف السنوات الأخيرة. Minimalism is a hot keyword for 2017 in Korea. وكاين حتى اللي كتب كتابات فيه كيما فوميو ساسكي، هذا بين المتشددين وبين المشهورين في هذا النمط الحياة. كتب كتاب عنوانه Goodbye Things. Here is a man who tried to have more and more. However, he decided to become a minimalist. وكاين حتى اللي مدير وراه يدير فيديوهات في اليوتيوب ومشهور كيما مات دافيلا. وكاين حتى اللي مدير دوكيومنتري في نتفليكس كيما راين وجوشا. We're tired of acquiring things because that's what we're supposed to do. Being told what to do and actually deciding what I wanted to do. كل الاشخاص اللي عايشين بنمط الحياة مينيماليزم يقول لك بلي راهم كيجد سعيدين بهذا النمط الحياة، لكن من جهة أخرى العالم رانا عايشين فيه خلانا نامنوا باللي السعادة تاع الإنسان متعلقة بالأشياء أو بالماديات، أي materialism is source of happiness. فهل هذه حقيقة أم فقط أوهام؟ I don't want to have shopping taken away from me because that would be like my whole world. I want to, yay! Well, now we've heard of gambling addicts and drug addicts and alcohol addicts, but what about an addiction to shopping? It's an illness. Creating safety through stuff is an illusion. لذلك قررت أني نغير اللايف ستايل تاعي ونعيش اللايف ستايل ديفرنت اللي كنت عايشه بكري ونشوف طراش. السمانة اللي فاتت بدأت تجربتي مع المينيماليزم، وكما هو معروف المينيماليزم أنك تنحي أي حاجة غير مهمة في حياتك أو تعيش بأقل أشياء. فأول سؤال طرحت على نفسي، هل الحوايج راهم عندي هنا بالدار نسحقهم ولا ما نسحقهمش؟ هل راني نستعمل فيهم ولا ما رانيش نستعمل فيهم؟ وبالتالي بديت بالمكتب تاعي. الحوايج هذو راكم تشوفوا فيهم كامل هنايا هذا ما نستعملهمش، وربما نستعمل خطرة في 6 شهور. فبديت نحي الحوايج كامل اللي ما نستعملهمش باش نخلق شويه سبيس ويكون الانسان يكون مرتاح، لانه احيانا الحوايج كيكونوا قدامك انت ما نستعملهمش لكن احيانا يقلقوك. نفس الشيء درتو في الكيتشنات، اي حاجه ما نستعملهاش ولا نستعملها خطره في مده طويله نحيها. كيما المغارف خليت غير مغرف وحده، فرشيطه وحده، موس واحد، خليت صحن واحد، بول واحد، كاس واحد. نفس الشيء في الدوش، الحوايج محطوطين هنا كامل ما نسحقهمش. علاش راني حاطهم انا؟ من الافضل اني نحيهم باش نكري سباس روحي. عندي بزاف لي بارفان، بصح في الحقيقه اسكو نسحقهم كامل ولا لا؟ الاجابه لا، نسحق واحد فقط، نخلي واحد. جل دوش، شامبوان، اسكو نسحقهم كامل؟ نو، نسحق واحد برك. الخزان تاعي خليت لنا 3 تيشيرت شورت بليتو، 4 تيشيرت و2 شورطات، 2 شوميز، 3 تركاوات فيستا، 4 قاشر، 4 سراول، 4 تاع لي بوكسر، صباط تاع خدمه، ترينك تاع سبور، وترينك تاع الدخلات والخرجات والدورات، وكلاكيت، وبلا ما ننسى كاسكيطه وبيري. كمل البيره نتاعي، هذه بيره باربيكان، يقول لك شراب شعير خالي من الكحول، ساعه نشتي نشربها. بون، بعد ما سيت المينيماليزم لمده اسبوعين، هل عجبني ولا ما عجبنيش؟ طبيعه الحال عجبني بزاف، اي لاف ات. هايل. علاش عجبني بزاف؟ لانه حياه تحس بها ولات بسيطه، ولات سهله، ولات غير معقده، ما فيهاش تعقيدات بزاف. تولي شغل الاشياء اللي من حولك يعني ما تلهيكش، ما تديلكش، ما تلفلكش بالك، يعني ما تشغلكش بالك، يعني تولي حياه سهله خلاص. تولي تحس كاين سباس هكذا في الدار، تولي تحس كاين سباس، تحس بروحك مرتاح. واحد الشعور هكذا لازم تسيو باش تعرفوه. فبالتالي تولي تفكر انه تستثمر دراهمك، تستثمر في نفسك. عوض ما تشري انت لبسه ولا تشري مابل ولا تشري عفسه كيما هكا، تفضل دير فيها فواياج، دير بها مغامره، حاجه تشغل، حاجه تولي تستثمر في نفسك. فوالا هذه هي. وين اسهل انك تطبق اسلوب المينيماليزم، في الجزائر ولا في الخارج؟ والله لازم تشوفوها من جانبين. من جانب يعني شغل المؤثرات اللي تاثر عليك،
ونجيب النظره تاع المجتمع ليها. كي نشوفوا حنايا البيئه هنايا اسكو تسمح لك ولا ما تسمحلكش، ولا صعيبه باش تكون مينيماليست. هنايا نضو فيها هنا في الخارج صعيب باش تكون مينيماليست. علاش؟ لانه كما تشوف يعني الادفرتايزمنت تخفيض 70% 80%، تشري حاجه يعطيك الثانيه باطل، تشري حاجه 70% باطل 70% تخفيض على الثانيه، تشري وحده حاجه اخرى باطل تخفيض. المهم يعني شغل المجتمع هنايا المؤثرات هنايا تاثر عليك انك ما تكونش صعيب باش تكون مينيماليست. لكن في الجزائر ما كانش زعما تاع تخفيض، تشري حاجه ينقص لك 50% على الثانيه، ولا تشري حاجه دي حاجه باطل. شغل ما حتى يعني بوفوار طاشه تاع المواطن الجزائري انا ضعيف، ما يقدرش يشري كل نهار مثلا كل سمانه يروح يشري تيشيرت. انت تقدر كل سمانه تشري تيشيرت، كل سمانه تقدر تشري سروال، يعني كل واحد خدام لاباس به يعني اسهل. عيتني ضد الشمس هذه باك. درك خلينا نشوف فيها كيفاش يشوف فيها المجتمع الجزائري كيفاش يشوف المينيماليزم. انك تلبس تيشيرت وصباط وسروال كل نهار في الجزائر هذه واعره شويه، يعني سواء صحابك سواء جيرانك سواء تخدم معاهم، صاحبي انت كل نهار بنفس اللبسه ما تبدلش، خلاص عندك غير لبسه واحده. بالنسبة للمرأة الجزائرية 80% من النساء الجزائريات غير قادرين على اتباع هذا الأسلوب بحكم ضغط المجتمع عليهم. كل ما عنده أمور كتيرة ولا كل ما عندها أمور كتيرة هي عندها قيمة، واللي ما عندوش أمور كتيرة في بيته هذا مسكين وسوالي وما عنده والو في داره. يعني المشكل يجي من المجتمع بالدرجة الأولى. بس احنا في الخارج تلبس سروال وتيشيرت وصباط كل نهار، واحد لا على باله بك، واحد لو عايش لك، واحد راه سامع بك. نقول لكم حاجه، هذا ما كان عندي شحال عندي بزاف نهضر. That's it for today. Thank you for watching and see you next time. راه نحفف ونبدل تيشيرت، هذا عندي شحال ما بدلتوش. سلام.